السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. دي الشغلانة يا جماعة اللي احنا هنعملها النهاردة، دي عبارة عن زاوية بانو. آه البانو ده يا جماعة اللي انتوا شايفينه في ايدي ده هو موجود مع حد من زمايلنا الصناعية، وهو اللي عايز الزاوية ديت عشان يركبها أو يشتغلها على نفس البانو. فهو اداني قطعة من البانو كده عشان أعمل الزاوية على نفس المقاس بتاع البانو بالظبط. فانا خدت قطعة منه زي ما انتم شايفين، قطعة صغيرة عشان ارسم عليها قطعة الصاج. طبعا احنا في العادي بنرسم الشكل بتاعنا على ورق ونقصه، لكن احنا هنا موجودة عندنا شكل البانو المطلوب، ولذلك انا طبعت منه مباشرة. هنعدي احنا ان شاء الله يا جماعة مرحلة قص الصاج وبرد الصاج لان احنا عملناها قبل كده، وهندخل على طول في طريقة التنفيذ. انا بعد ما الصاجة زي ما انتم شايفين جهزت وبردتها، ثبت فيها قطعتين الخشب دول زي ما انتم شايفين، واحدة بشكل عرضي وواحدة بشكل طولي. الطولي ديت اللي هي في ايدي حاليا عشان اعمل فيها المركز، لان انا رسم البانو ده في قطعتين دوران او شكل دائري يعني. فانا بحدد المركز بتاعي 12 سنتي او نص المركز يعني 12 سنتي، وبعلم مكان المركز عشان اثبت المسمار اللي هنلف بيه. بثبت المسمار في الخشب، طبعا طريقة سهلة وبسيطة. أنا بحاول أختصر كتير، ولكن في بعض الناس اللي بتشوفنا ساعات ما بتبقاش يعني بتشتغل في نفس المجال، فبتبقى مهتمة تعرف الفكرة اتعملت ازاي يعني. فاحنا بنثبت المسمار زي ما انتم شايفين بالشكل ده، وبعدين بنثبت المسمار في البنك برضو بالطريقة اللي انتم شايفينها ديت عشان القطعة اللي احنا عملناها تلف معانا بالشكل ده. طبعا لف البانوهات برضو وطريقة العجين والتمشيات احنا اتكلمنا فيها في فيديوهات قبل كده كتير، ولذلك برضو احنا يعني هنعملها ان شاء الله قدامكم، بس يعني هنسرع الموضوع مش هنخلي فيه تفاصيل كتير لان الفكرة اظنها واضحة. بنحط عجين وبنبدأ نلف الصاجة بنفس الشكل اللي انتم شايفينه ده لغاية ما بتكون معانا الشكل اللي احنا عايزينه. يا ريت تسامحوني يا جماعة لو في أي أصوات طالعة في أثناء يعني تسجيلي للصوت. أنا للأسف يعني حاليا عندي شغل بالليل، الشغل الحكومي، فأنا ما عنديش فرصة إني أسجل الصوت بالليل، بيكون الجو أهدى شوية، فأنا اضطريت إني أسجل بالنهار، وللأسف في بعض الأصوات زي ما انتم سامعين كده هتسمعوها يعني، فسامحوني. زي ما انتم شايفين كده انا عملت القطعة الدائرية ديت وعملت منها قطعتين لان انا محتاج قطعتين. بعد كده هبدأ امشي من نفس البانو قطع عدلة يعني، او بنكين او قطعتين او 2 متر مثلا حسب الحاجة اللي انا عايزها، من نفس الصاجة بشكل عدل، شكل مستطيل. زي ما انتم شايفين القطعة العدلة برضو خلصت بسهولة، يعني هي يا دوب بتاخد عجنة. انا طبعا عملت التمشيات بتاعت الاول لاني هستخدم التمشيات اللي انا عملتها ديت او القطعة اللي انا جهزتها ديت في اني ارسم بيها. زي ما انتم شايفين انا بستخدمها وبستخدم عرضها وانا بنفذ الشغل او وانا برسم الشغل. اللي انا عايز اقوله يا جماعة في النقطة ديت ان الرسم نفسه كفكرة رسم الزاوية ديت محتاج شرح كتير، يعني لو أنا حبيت أتكلم عن طريقة رسم الزاوية محتاجين فيديو. فاللي محتاج إنه يعرف تفاصيل الرسم اتعمل إزاي أو المقاسات بتاعته اتعملت إزاي، لو هو مهتم يعني أو حابب يعملها، ممكن يتواصل معايا إن شاء الله على الواتس، وأنا بإذن الله يعني حتى لو هو مش هيقدر يرسم الرسم أنا ممكن أعمل له الرسم وأبعته له. وإن كان أنا شايف إن الرسم سهل جدا يا جماعة، يعني لو الواحد بص فيه لوحده كده هيعرف انه يعمله من غير اي مساعدات. لكن مبدئيا زي ما بقول لكم عشان الموضوع لو اتكلمنا فيه هيبقى شرحه طويل جدا، انا عديته بالشكل اللي انتم شايفينه كده بشكل سريع، وعملت الرسم الاول بخطوط خفيفة عشان لو في اي غلطات مثلا اقدر اصلحها. وبعد ما اتأكدت ان الرسم بتاعي تمام والمقاسات اللي انا عايز اعملها مظبوطة، بدأت اعيد على الرسم زي ما انتم شايفين كده بقلم اوضح شوية عشان الشكل اللي انا عايزه يظهر قدامي. وده هو الشكل المطلوب تنفيذه بالبانوهات اللي احنا عملناها. هنا يا جماعة أنا بحدد زي ما انتم شايفين الخطوط اللي هي في الزاوية ديت عشان أحدد طول كل قطعة من قطع البانوهات، أنا هقصها من فين لحد فين.
يعني كل قطعة بعرف طولها بناء على الخطوط الصغيرة اللي بعملها ديت، زي ما انتم شايفين كده بالظبط. ببدأ أحط قطعة البانو في مكانها اللي أنا هركبها فيه، وببدأ آخد مقاساتي اللي أنا هقطعها، يعني الزاوية اللي أنا هقطعها ديت مثلا أبدأ أقصها كده أو أعلمها في مكانها. باستخدام المنشار طبعا يا جماعة ببدأ أقطع كل الزوايا بتاعتي اللي أنا عايز أقطعها. انا بصراحة شخصيا يعني انا بتكلم عن نفسي، ما بهتمش وانا بقطع الزوايا ديت ان الزاوية تكون 45 بالملي. الحاجات دي يا جماعة بتفرق كتير لما يكون القطع اللي انت بتشتغل بيها خشب. لكن احنا شغل الجبس بالنسبة لنا حتى لو الزاوية واسعة شوية، بالعكس انا لما بتكون الزاوية واسعة شوية معايا بتكون افضل، لان العجين بيدخل جواها وبيثبت لي الشكل بشكل افضل. وفي كل الاحوال القطعة معمولة من الجبس واللحام هيتعمل من الجبس، فما فيش اي اختلاف ما بين القطعتين. بالعكس كمان ده هيكون افضل شوية، ان هيخلي العجين اللي احنا بنركب بيه يدخل ما بين القطعتين ويثبتهم بشكل افضل يعني. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، بعد ما بقص كل حتة ببدأ أحطها في مكانها وأجمعها بالقطعة التانية، وأتأكد إن الزاوية بتاعتهم مظبوطة وهم في مكانهم مظبوط، يعني مفيش حاجة فيهم أطول من اللازم. والفراغ اللي أنا بشاور عليه ده يا جماعة هو اللي أنا قصدي عليه، يعني حتى الفراغ ده ما بيشغلنيش كتير، بالعكس أنا بستفيد منه في إني بحط فيه العجين وأنا بقفل اللحام. هبدأ يا جماعة أجهز كل القطع المطلوبة وأجربها في مكانها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهو ده الشكل المطلوب يا جماعة. عشان أركب الشغل ده يا جماعة بركبه باستخدام عجين الجبس. عجين الجبس ده نفس المادة اللي احنا عملنا منها البلاطة اللي احنا عملنا عليها الرسم، ونفس المادة اللي احنا اشتغلنا منها التمشيات اللي احنا بنركبها ديت. يعني أقصد إن المادة واحدة في كل القطع اللي انتوا شايفينها ديت، إذا كان البلاطة اللي على الأرض أو القطعة اللي بتركب أو المادة اللي بنركب بيها نفسها. النقطة المهمة هنا يا جماعة اللي عايز أقول عليها، دايما لما بنركب جبس على جبس لازم تهتم تماما إن القطع كلها تكون شاربة مية كويس. ده اللي هيخليك تركب القطع بأريحية، وهيخليك تتحكم في القطعة وانت بتركبها إنها ما تثبتش معاك مجرد ما تحطها. يعني لو القطعة البلاطة اللي أنا عامل عليها الرسم ديت مش شاربة مية، أو القطع نفسها اللي بركبها مش شاربة مية، مجرد ما أحط القطعة فوق العجين هتثبت، مش هعرف أحركها. وانا طبعا محتاج ان يكون عندي يعني هامش كده من الحركة اللي اقدر اظبط عليه القطعة وانا بركبها. فده الهامش ده مش هقدر احصل عليه غير لما يكون القطع كلها شاربة مية كويس، والبلاطة اللي انا بركب عليها شاربة مية كويس. وانتوا حتى لو هتلاحظوا كده هتلاقي البنك اصلا متغرق مية. انا اصلا بحب كده دايما في شغل الجبس اهتم بالمية جدا. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، من عجنة واحدة بعجنة واحدة انا قدرت اركب كل القطع ديت، لان الشغل شارب مية. لكن لو مش شارب مية هضطر ممكن كل قطعة ولا كل قطعتين اعمل لهم عجنة لوحده. فزي ما انتم شايفين بعد ما ثبت كل القطع بالعجين بنضف طبعا العجين الزيادة اللي خارج من القطع. وطبعا زي ما انتم شايفين حتى العجين ما بينشفش. تاني هأكد ما بينشفش ليه؟ لان المية اللي في الشغل مخليه العجين يكون واخد راحته معايا، ما يتعبنيش وينشف بسرعة وما اعرفش انضف الشكل. وزي ما انتم شايفين كده بعد ما نضفت العجين الزيادة كله بفرشة ومية برضو ببدأ اغسل الشكل بتاعي كده، لو في اي حاجة لازقة في القطع بتنضف معايا بالمية. وابدا دلوقتي يا جماعه، مش عايز اقول اصعب مرحله، ولكن يعني اكتر مرحله فيها صنعه شويه يعني بالنسبه للصناعيه، اللي هي مرحله تكفيل اللحامات. يعني انت لو شاطر في تكفيل اللحامات تبقى صنايعي شاطر. لو انت بتعمل اي حاجه في الشغل ده مهما كان وعندك يعني ضعف في تكفيل اللحام، فانت هنا بتبقى محتاج تقوي نفسك في الصنعه ككل. لان اهم حاجه في صناعتنا احنا كصنعه الجبس دي يا جماعه هي اللحام. قدرت تعمل لحام كويس تبقى انت صنايعي شاطر.
فعايز اقول بس ان الموضوع مش معناه انه صعب برضو، ولكن اقصد ان هو يعني اكتر حاجة محتاجة صبر وحكمة اثناء الشغل. ما تستعجلش وتشتغل بالعقل وبالراحة، وتبقى عارف ان دي اهم نقطة في الموضوع، فما تجيش عند اهم نقطة في الموضوع ده وتكروتها، يعني زي ما احنا بنقول كده بالمصري يعني، وتخليها تعدي كده يعني من غير اهتمام اقصد. طبعا انا زي ما انتم شايفين اللحمات كتير وهتاخد وقت كبير، ولكن انا مسرع الفيديو لاني متهيألي الفكرة واضحة. يعني احنا بنعمل الحاجة بسرعة او بنخلي الفيديو سريع، لكن في نفس الوقت يعني بحاول قدر الامكان اخلي الفكرة واضحة والمعلومة توصل ان شاء الله للي حابب يعني انه يستفيد كمعلومة يعني يشتغل بيها، او حتى للناس اللي بتتفرج علينا مجرد يعني ايه الاستمتاع بالفكرة يعني او بالشغل. لان في ناس كتير يا جماعة بتشوفنا مش شرط انها تكون صناعية يعني او بتشتغل في نفس المجال يعني انا شخصيا ساعات بتفرج على حاجات كتير في اليوتيوب مش موضوعي يعني او مش مجالي، ولكن بكسب منه خبرات. يعني ممكن اتفرج على حد مثلا نجار بيعمل شغل، انا مش نجار ولا هعمل شغل نجارة، ولكن اكيد وانا بتفرج عليه اكيد يعني لو ما كسبتش معلومة او خدت خبرة معينة، فانا على الاقل بستمتع بالحاجة اللي هو بيعملها. فاتمنى يعني ان شاء الله يكون تسريع الفيديو اللي انا عامله ده ما يكونش مؤثر في الفكرة بشكل يعني ضايق الناس ولا حاجة، ولكن زي ما بقول كل مرة يا جماعة الشغل ده بياخد وقت كبير، واحنا لو مش هنعمل كده ومش هنسرع الفيديوهات بتاعتنا ممكن الفيديو الواحد يبقى اكتر من ساعة وكده، ومفيش حد اصلا طبعا يعني عنده القدرة انه يقعد يتفرج على فيديو ساعة ولا نص ساعة حتى. ولذلك احنا بنحاول ان شاء الله نقدم الفكرة قدر الامكان وتكون المعلومة فيها واضحة من غير ما نكون مقصرين يعني في المعلومة ومنقصين حاجة، وفي نفس الوقت من غير ما نقصر يعني أقصد في الوقت بتاعكم. لحد هنا يا جماعة زي ما انتم شايفين كده الشغلانة بتاعتنا بتخلص. احنا مش هنعمل حاجة أكتر من كده، أقصد مش هنعمل قالب ولا حاجة. صاحب الشغلانة إن شاء الله اللي احنا بنعملها ديت هيعمل القالب بتاعها عنده في ورشته، ربنا إن شاء الله يكرمه ويوسع عليه. واتمنى في اخر فيديو يا جماعه اني اكون قدرت اقدم معلومه ولو بسيطه، وزي ما بقول لكم كل مره ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق ان شاء الله في الحاجات اللي جايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.